السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله أشرف المرسلين. عندي لكم عرض في هذه المنطقة اللي شفتوا معايا. هذا الباب الرئيسي ديال الإقامة. هنا كاين ال rez-de-chaussée. إقامة كتكون من 4 ديال الطوابق. اذا هادو هما الشقق اللي كاينين في ال rez-de-chaussée. بالنسبة للشقه اللي غادي نعرض لكم الان كتواجد في الطابق الاول. الان طلعنا للطابق الاول، هذا هو ال couloir. ال couloir راه متيسع، هانتوما كتشوفوا البيبان. بالنسبة لهاد الاقامة شارين فيها الناس خارج ارض الوطن. هاد ال couloir كيجمعهم باب واحد هو هذا. عاد كاينين هنايا 4 ديال البيبان ديال الساكنة، كاين اللي ساكن وكاين اللي خارج ارض الوطن. اذا انتم كتشوفوا بالنسبة للاضاءة راه كيشعل ويطفى الضوء اوتوماتيك. اذا الشقة هي هذه اللي كتشوفوا en face معكم على الاتجاه الايسر. كاين الباب ديال الحديد ومن بعد كاين الباب ديال العود. ال couloir راه فيه الاتساع، فيه مساحة كبيرة. هاد الشقة كتواجد في الازهر البرنوسي مدينة الدار البيضاء. عندكم نصيب في السطح، قريب لكم جميع المرافق. والان غادي نمشيو ندخلوا للدار نشوفوا الشقة. اذا حنا في الباب الرئيسي ديال الشقة اللي شفتو، كاين باب ديال الحديد وكاين من بعد الباب ديال العود. هنا en face معكم ال séjour. الشقة كتكون من séjour، صالون وزوج غرف ومطبخ وحمام. مساحة الشقة 67 متر مربع. اذا هذا ال séjour. قريب لكم جميع المرافق. الإقامة راجت على الشارع، قريب لكم وسائل النقل، المتاجر، السوق النموذجي، مدارس، الحمامات. وهنا كاين الصالون، الصالون en face مع ال séjour. الشقة راه مصلوحه، نقية، ضاويه، شمسه، عندها اتجاه راه شوكيه. بالنسبة لهاد الشقة راه عندها زوج ديال الاتجاهات. هاد النافذة ديال الصالون كتشوف لها اتجاه، وغادي نشوفوا باقي الشقق الغرف عندهم حتى هما اتجاه ثاني وعندهم هاد الاتجاه. اطلالة على الشارع اللي كيطلع عليه هاد الشرجم ديال هاد الصالون. اذا شفتوا معايا هذا الصالون en face معكم séjour. الشقة كتواجد في الطابق الاول، مساحة الشقة 67 متر مربع. اذا شفتوا معايا هذا هو ال séjour، وغادي نمشيو نشوفوا باقي المرافق. كاينه غرفة الاولى وكاين الغرفة الثانية، عاد الحمام والمطبخ. غادي نمشيو نشوفوا غرفة الجلوس. هذا الاتجاه الثاني ديال الشقة. الشقة راه عندها زوج الواجهات. هذه غرفة الجلوس فيها جوج ديال النوافذ، انها جات في اتجاه الشوكة. كتشوف هنا في الاتجاه الثاني، الشارع الثاني. وعندها هاد النافذة كتشوف في اتجاه ديال الصالون، بحال اتجاه ديال الصالون. اذا هذه غرفة الجلوس على العموم، او الناس اللي بغاو يستعملوها غرفة الوليدات على حسب افراد الاسرة. هذا الحمام، بالنسبة للحمام اللي بغى يعمل فيه modification ممكن. النافذة كاينه في الحمام. وهنا كاين المطبخ. كيبقى على حسب كل واحد اختيار ديالو، اللي بغى يغير شي حاجة. على العموم الشقة راها زوينة، الفصاله ديالها زوينة، وغادي تشوفوا هادشي بنفوسكم. المساحة تبارك الله اللي كاينه في ال séjour كبيرة، وعاطيها الضوء وعاطيها الاتساع. كتدخل للدار كتحس براسك، كتحسي انك يعني الدار مفروجيه. هذه غرفة النوم، هي كتشوفوها حتى هي كبيرة كما كتشوفوا معايا. الشقة ما شاء الله 67 متر مربع، مفصلة مزيان. اذا بالنسبة للثمن ديال هاد الشقة 38 مليون، قابله للنقاش. الشقة ما شاء الله فروجيه ضاويه. اذا هذه غرفة النوم. صراحة اصحاب الشقة باغيو يبيعوا الشقة لظروف صحية. اذا هادو هما المعلومات حول هاد الشقة. الشقة مساحة ديالها 67 متر مربع، كتواجد في الطابق الاول. الشقة كتكون من صالون séjour، زوج الغرف، مطبخ وحمام. الشقة راه شوكه مشمسه ضاويه. بالنسبة عندكم السطح، عندكم نصيب في السطح، قريب لكم جميع المرافق. بالنسبة للثمن، الثمن راه قابل للنقاش، واللي مهتم يتصل مع اصحاب الشقة. غادي ننزل لكم رقم اصحاب الشقة مباشرة في العنوان. اذا اللي مهتم بهاد الشقة يتصل مباشرة مع اصحاب الشقة. وحظ سعيد للجميع. بارطاجيو الفيديو مع جميع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائدة. بالنسبة اللي بغى يوضع عقار في القناة للبيع او للكراء، ما عليكم الا اتصلوا بالرقم 06 45 43 98 04. حظ سعيد.